السلام عليكم. النهاردة هنعمل وصفة أو أكلة سهلة قوي، كل الناس بتعملها وكل الناس والله، وأنا بتفرج على اليوتيوب بسم الله ما شاء الله، بحس إن هما كلهم عاملينها حلو. هي الفراخ المفرومة. لو انت عملتيها كفتة، الفراخ بجيبها أفرمها، أحط عليها بصل وأحط عليها توم وأحط عليها شطة وأحط عليها جنزبيل وبابريكا، أحط عليها كمان شوية قرفة، وباحط عليها بيضة وباقلّبهم كويس أوي أو أدعكها مع بعض كويس أوي لحد ما أخلّيهم يبقوا متماسكين مع بعض، بحيث لمّا آجي أشكّلهم ما يفكوش. بعدين باجيب الطاسة وباقلّبها في الطاسة، ممكن أنتِ كمان تعمليها في الair fryer، ممكن تعمليها في الفرن زي ما يعجبِك اعمليها، في الحالتين هتبقى حلوة. هنا أنا باعملها بس نسيت أوريكِ إن أنا باغطّيها لمّا باحطها في الأول باغطّيها، وبعدين لمّا باقلّبها برضه باغطّيها عشان أضمن إن هي تكون استوت. بعد كده باعمل لها صلصة سهلة، ممكن انتِ تعمليها بصلصة طماطم عادي، ما فيش مشكلة. أنا حطيت دبس رمان، حطيت صويا صوص، حطيت خل، حطيت شطة، حطيت بابريكا، بس الشطة عندي حطيتها كتير أوي، فعشان كده أنا عاملاها يعني صلصة حارة. كمان حطيت، ممكن لو ما عندكيش دبس رمان تحطي معلقة عسل، تحطي شوية سكر. بعد كده بتجيبي تومة وتقلبيها، والخلطة اللي عملتيها بتحطيها تستوي شوية، وبعدين تحطيها على كور الفراخ اللي انت عاملاها. الأكلة مش محتاجة حاجة، الأكلة ولادك هيحبوها. ممكن تتقدم بأكتر من طريقة، ممكن تقلي بطاطس وتحطيها معاها وتعملي لولادك سندوتشات. كمان ممكن تعملي معاها رز زي ما أنا عاملة، ممكن تعمليها كمان مع مكرونة، زي ما تحبي اعمليها. ممكن كمان تحطي الكور دي زي ما بنشوف دايما على اليوتيوب، او بنشوف في قنوات كتير بيحطوها في الصلصة البيضة، بتبقى جميلة برضو، بتعمل مع مكرونة. يا رب لو الوصفة عجبتكم يا ريت ما تنسوش تعملوا اللايك.